بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن السيستمز اللي انا بستخدمها في التشيلد ووتر على بستخدمها في الاتش باك عامة. ففي السيستم ده حاجتين انا بستخدمهم، الدي اكس سيستم او اللي هو الدايركت اكسبانشن، وبستخدم التشيلد ووتر سيستم. في الدي اكس سيستم انا بعتمد على البي اتش ديجرام، وبعتمد فيه على انخفاض وارتفاع ضغط الفريون واكتساب الحراره وانخفاض ضغط الحراره بتاع ضغط الفريون بتاعي. اما في التشيلد ووتر سيستم انا بعتمد ان انا بخفض ضغط الفريون ده وبخفض درجه حرارته وابتدي اسقع بيه وسيط تبريد تاني يسمى وسيط ثانوي اللي هو الميه بتاعتي. في التو سيستمز دول انا بعتمد على دايره واحده وهي دايره الاكسبانشن، هي دايره التمدد والانخفاض بتاع التبريد بتاعي بتاع الفريون بتاعي. بعتمد في الدايره دي على 4 مكونات اساسيه، وفي شويه مكونات كده فرعيه ولكن هي مش معايا في الدايره دلوقتي. تمام. ال4 مكونات الاساسيه بتاعتي كوندنسر، فيبريتور، اكسبانشن فالف، وكمبريسور. لو جينا شرحنا الدايره دي كده بمنتهى البساطه، فتيجي ناخدها من اول الافيبريتور. اللي متلخبط في كلمه افيبريتور، هو الافيبريتور هو الاندور يونت بتاعي اللي انا هشبكه لك بمثال صغير في السبليت يونت اللي هو الوحده دي. في التشيلر هوريك الشكل بتاعه. الافيبريتور ده بيركب وراه كده مروحه. لو انت فتحت كيس السبليت بتاعك في البيت بتلاقي مروحه كده سنترفيوجل فاهم راكبه ورا. المروحه دي ما هي الا انها بتقلب لك الهواء في الاريا بتاعتك داخل الاوضه بتاعتك مثلا في البيت. هي مجرد انها بتقلب لك الهواء اللي في الاوضه. الهواء ده بيعدي على كويل، الكويل ده فيه فريون درجه حرارته منخفضه والضغط بتاعه منخفض، فبيحصل عمليه تبادل حراري هيت اكسشينج ما بين الهواء وما بين الفريون. فالفريون درجه حرارته بتعلى والضغط بتاعه بيبتدي يعلى معايا تاني، وبيفقد درجة الحرارة بتاعته فبيكتسبها الهواء. الهواء لو هو سخن يبتدي يكتسب درجة حرارة يتحول لهواء درجة حرارته أقل، والفريون درجة حرارته أعلى. يخرج الفريون في ميكس بوينت لسه وبيكمل على الاتش درجين في منطقة الميكس، فيخش على الكمبريسور. تمام. وابتدي ان انا كل ما اكبر الفيبريتور بتاعي ده بيبقى افضل ان انا عايز ادخل الكمبريسور كل الغاز اللي داخل منه كل الفريون اللي داخل له يبقى عباره عن فيبور. يخش جوه الكمبريسور. الكمبريسور ده يبتدي يرفع له الضغط بتاعه ضغط عالي جدا. تمام. يوصله لي لمنطقه السوبر هيتد. تمام. او منطقه السوبر فيبور، سوبر فيبور. تمام. فالضغط بتاع الفريون يعلى جدا، بيطلع عند حوالي يعني على حسب الفريون، في فريون ممكن يعمل 140 فرنهايت 130 فرنهايت، فعلى حسب نوع الفريون اللي انا بستخدمه في الدايره بتاعتي يطلع لي الميكس بوينت او درجه الحراره بتاعته. تمام. يخش بعد الكمبريسور، بعد الكمبريسور كله في منطقه السوبر هيت فيبر، ويخش تاني على الكوندنسر. الكوندنسر حسب الامبيانت اير بتاعي اللي بره، ففي مروحه بتقلب امبيانت اير بره. تمام. بتبقى من ورا لقدام، الهواء ده يعدي على الفريون اللي درجه حرارته سخن جدا. تمام. يبتدي يفقد الفريون درجة حرارته تاني لأن هو عدى على وسيط درجة حرارته أقل منه، فيبتدي يتحول الفريون أو يتحول لتكثيف، يبتدي يتكثف تاني يرجع لي لمنطقة الليكويد في البيتش ديجرام. تمام. يخش على منطقة الليكويد. أنا اللي بدخله الأوبريتور عندي بيبقى كله ليكويد تقريبا يعني. تمام. لو أيدل ستاندر أو أيدل كيس المفروض يخش الأوبريتور كله يبقى ليكويد. يطلع من الكوندنسر في صورة الليكويد، يخش على الاكسبانشن فالف بتاعي. الاكسبانشن فالف يبتدي يخفض درجة حرارة، يبتدي يخفض ضغط الفريون تاني عشان يدخله لي جوه الافبريتور تاني، ولو في جزء فيبر يبتدي يخن عليه لحد ما يحوله إلى ليكويد. الدايرة دي هي دي الدايرة الأساسية بتاعتي، سواء هستخدم تشيلد ووتر أو دايركت اكس. تمام. بمسك الدايره دي بقى انا اشكل فيها بعيدا عن الاوبشنال زياده اللي الحاجات اللي بتركب، استخدمها عشان احول فيها او اتحكم فيها على كذا مرحله. فانا لو شغلتها على التشيلد ووتر سيستم، في كذا سيستم عندي في التشيلد ووتر سيستم. هنتكلم اولا على سيستم السي اي في او الكونستانت اير فوليوم. تمام. كونستانت اير فوليوم.
الدايره اللي لسه شرحها من شويه دي، الدايره دي موجوده جوه التشيلر بتاعي، يعني جوه التشيلر بتاعي ده في الدايره اللي احنا لسه شارحينها دي من شويه. تمام، في جزء كومبريسور، في جزء فيبريتور، وفي اكسبانشن فالف، كل ده وفي الفيبريتور والاكسبانشن فالف، في الكمبريسور، كده 4 اجزاء لسه بنتكلم عنها. بس الوسيط اللي انا استخدمته هنا في الدايره بتاعتي عشان احول الفريون هو وسيط هواء، عشان ابتدي احول الفريون من فيبور الى ليكويد. لكن الوسيط اللي انا استخدمه هنا في جوه التشيلر ده بستخدمه ميه. الميه دي بتجيله عن طريق وسيط تبريد، او طريق وسيط تبريد تاني اسمه ميه، برضو بتيجي عن طريق الكولينج تاور. كولينج تاور. لو انت ما ركبتش التشيلر بالووتر كولد تشيلر، او في السيستم ده كده بقى اسمه ووتر كولد تشيلر، بركب سيستم تاني اسمه اير كولد تشيلر. الاير كولد تشيلر بتبقى وسيط التبريد بتاعه عن طريق الهواء. يبقى الجزء ده زي ما هو في الدايره البسيطه بتاعتي، اللي هو بمنتهى البساطه اللي هي الوحده الخارجيه دي بتتبرد عن طريق الهواء، بتحول الفريون من فيبور الى ليكويد عن طريق الهواء. هو نفس الفكره اللي بتتم هنا. فيش هنا شويه مراوح، المراوح دي تبرد لي الفريون اللي خارج من الكمبريسور. تمام، المروحه دي على فكره بتسحب الهواء من تحت لفوق. ده في الموست كيس، يعني في الاول كيس كمان، مش موست كيس بس. تمام. طيب التشيلر ده يبتدي يخش له ميه عن طريق دايره كده بتتركب لوحدها اللي هو الكولينج تاور. لو عملت مقارنه ما بين الاير كولد تشيلر والووتر كولد تشيلر، مقارنه بسيطه كده، فانا هقول لك ان الووتر كولد تشيلر لو انت بتشيل بيه نفس الحمل بتاع الاير كولد تشيلر، فانت هتجيب تشيلر وزنه اقل والكوست بتاعه اقل، وبيشيل لك احمال كمان اكتر، بلس ان انت مش لازم تحطه في مكان اوبن اريا. لكن الاير كولد تشيلر لازم تحطه في مكان اوبن اريا عشان يبتدي يبرد عن طريق الامبيانت اير اللي حواليه بره. لكن الووتر كولد ممكن يبرد عن طريق الميه، فممكن تلاقيه في اريا كلوزد، ولكن الكولينج تاور هو اللي لازم يتحط في اوبن اير عشان خاطر يبرد الفريون اللي داخل الكمبريسور ده، الفريون اللي برد الفريون اللي خارج من الكمبريسور. دي الدايره كده بتاعتنا ببساطه، بتبقى دايره لوحدها كده عباره عن كولينج تاور. هنشرحه تاني. الكولينج تاور ده بتخش الميه من فوق، تبتدي تعمل هيت اكسشينج. انا بشرحها هنا بالمره. الميه داخله من هنا، جايه من التشيلر، طالعه ميه سخنه جدا، خارجه عن طريق مواسير فوق. المواسير دي بيقابلها شويه فيل كده عشان يبطئوا من سرعه الميه، وفي هواء بتسحب من تحت عن طريق المروحه دي، فالميه نازله من فوق سخنه، بتقابل هواء ساقع من الامبيانت اير بتاعي خالص، تبتدي تنزل في حوض عندي تحت. بعد كده اسحب بالحوض ده عن طريق البامب، اللي هو الحوض ده ابتدي اسحب عن طريق البامب وعن طريق مواسير. تمام، وادخلها تاني جوه التشيلر بتاعي، تاخد الفريون وهو جاي سخن من الكمبريسور، او هو جاي فيبور، بلاش نقول بقى سخن وانفاض من دي، جاي فيبور. يبتدي الفيبور ده يعمل هيت اكسشينج مع الميه دي، الفريون يتحول تاني الى ليكويد، والميه تبتدي تسخن وهكذا وتطلع تاني. تمام، الفريون بتاعه ابتدي اعمل موك اب عشان ابتدي اعوض كميه الميه اللي بتتبخر. يبقى ده انا مش محتاج فيه كولينج تاور خالص، ده انا بعتمد على وسيط الهواء، لكن ده انا بحتاج فيه كولينج تاور. طيب الهواء، الميه اللي دخلت هنا دي وعملت لي عمليه تبريد للفريون بتاعي، بدخل بعد كده الفريون ده في الإيفابوريتور. الإيفابوريتور ببتدي اعدي عليه ميه، بتبقى ميه متعالجه، عمليه علاج كيميائي برضه عن طريق المواسير عادي جدا. تمام، ميه بقى سبلاي وريتيرن، سبلاي داخل السيستم بتاعي وريتيرن جاي من السيستم بتاعي. البامب دي بتبقى راكبه على ريتيرن، بس سكيل كده عشان محدش يقرا غلط.
البامب دي لو اتكلمنا ان ده السبلاي اللي خارج من التشيلر، فهنتكلم ان ده الريتيرن اللي راجع تاني. طيب الريتيرن اللي راجع تاني تمام بيبقى داخل من التشيلر تمام، ودايما الدخول بتاعنا بيبقى من اسفل اليونت عشان اقدر يقعد اطول فتره داخل المكنه بتاعتي تمام، يبقى ضد عائله الجاذبيه وليس مع عائله الجاذبيه، عشان افضل اكبر قدر ممكن بستخدمه في التبريد. طيب الميه دخلت هنا، ميه راجعه من السيستم عندي درجه حرارتها عاليه، هنتكلم انها 12 درجه سليزيوس بس مش هنتكلم 12 درجه ليه دلوقتي. هي بتخرج من التشيلر عامه 6 و12، ودي حسب شويه سلكشن كده في الكتالوجات وحسب الاريا اللي بتشتغل فيها، مصر والسعوديه غير افريقيا غير كذا حاجه يعني تمام، حسب حاجات كده من اشهر الكلام ده. انا هكلمك هنا عن الميه اللي خارجه من التشيلر 6 واللي راجعه 12، وهتكلم ان احنا تقريبا هنا في مصر تمام. ف الميه اللي خارجه من التشيلر هتبتدي تروح عندي على السيستم بتاعي بعد ما بردت عن طريق الفريون. الميه اللي جت هنا دي كده انا بحاول ابسط اكبر قدر ممكن تمام. هنا في فريون ليكويد، في كويل زي ده بيمر من هنا كده وبيحصل ما بينهم هيت اكسشينج كده، والمروحه دي بتبردهم، يحصل تبريد ما بين الميه اللي هنا والفريون اللي هنا تمام، يحصل تبريد. حتى انا هوريكم صوره ألذ. دي الصوره، تبتدي الميه عندي تخش من هنا تمام، وهنا كده في المواسير النحاس اللي احنا شايفينها دي تمام، يبتدي يخش وسيط التبريد يتعبى جوه المواسير دي تمام، ويخرج تاني ويتجمع ويخرج تاني من هنا، والميه تخش من هنا تبتدي تملى الجزء ده كله. فالفريون ده درجه حرارته تبقى منخفضه، تبتدي تسقع لي الميه بتاعتي تمام. ده داخل الإيفابوريتور تمام. طيب ارجع تاني للدايره بتاعتي. عملت انا تبريد حراري وخدت درجه حراره الميه سقعتها، وابتدي اخد الميه دي عن طريق البامب تمام. هكلمك عن البامب دي دلوقتي كونستانت سبيد بامب عشان اخش في حاجه ثانيه في في ار في والكلام ده. كونستانت سبيد بامب انا دخلت البامب بتاعتي وخدت منها الميه، لا سوري احنا هنتكلم على السبلاي. خدت السبلاي انا كده ورايح ماشي في مواسير اللي بيزقوا الراجع بتاع البامب، يعني البامب دي بتعمل سكشن في الدايره بتاعتي، وهي بتعمل سكشن ودي دايره كلوز، فعن طريق السكشن ده الميه دي بتتزق عن طريق الكولز اللي هنا بتتغلب على دلتا بي وكلام من ده، فبتبتدي ترجع تاني المواسير جوه السبلاي بتاعتي. طيب اخد المواسير جوه السبلاي تمام، ابتدي اعديها على وحدات. من الوحدات دي حاجه اسمها فان كويل يونت. فان كويل يونت في عندي حاجتين اساسيين جوه السيستم ده، في واحده اسمها فان كويل يونت وفي حاجه ثانيه اسمها اير هاند يونت. طيب خلينا نتكلم عن الفان كويل يونت الاول. الفان كويل يونت ما هي الا واحده بيخش لها ميه عن طريق الكويل ده ويخرج من هنا تمام، وفي مروحه ورا، المروحه دي بتسحب الهواء اللي في الاوضه بتاعك وتبتدي تدخله لك او تعمل لك عمليه ريتيرن تاني، فالهواء ده يعدي على الكويل يتسحب زي الصوره دي كده بالظبط. هنا كده ده بيدي السبلاي بتاع المكنه يبتدي يسقع الاريا بتاعتي، وابتدي كده اخد منه ريتيرن تاني من ورا المكنه من هنا، يبتدي يخش ورا المكنه يسقع ويخش لك تاني. يعني المروحه دي ما هي الا كويل بيقلب برضو الهواء اللي في الاوضه بتاعتي تمام، مروحه وكويل وبقلب الهواء اللي في الاوضه بتاعتي. طيب ايه الميزه او ايه اللي انا بستخدمها فيها؟ انا بدخل كميه ميه هنا وكميه ميه هنا وكميه ميه هنا وكميه ميه هنا حسب الاريا بتاعتي. طيب وابتدي اتحكم في الاريا دي عن طريق سيرموستات تمام. السيرموستات دي متوصله عن طريق حاجه اسمها هوك اب او وصله في حاجه شويه محابس هنا كده، وفي حاجه جوه المحابس دي مجموعه الست دي كلها على بعضها كده اسمها هوك اب اوف فان كويل يونت. هي نفس الهوك اب اللي بتركب على الاير هاند يونت تمام. طيب من ضمن الهوك ابس ده اللي بيركب حاجه اسمها 2 واي او 3 واي، 2 واي فالف او 3 واي فالف. ال 2 واي فالف ده هفرض معاك ان هو 2 واي دلوقتي، او هفرض معاك ان هو نفرض ان ده 2 واي.
التو واي ده بياخد اشاره من السيرموستات دي، يبتدي يتحكم في كميه الميه او يدي اشاره للبامب بتاعتي بحيث ان هو يتحكم في كميه الميه اللي داخله عندي داخل الوحده. فانت لو دخل كميه ميه كبيره معنى كده ان انا عايز درجه حراره اقل، بدخل كميه ميه صغيره معنى كده ان انا عايز كميه حراره اعلى. لكن عشان لو انت فاهم هوك اب، البالانسنج فالف انا هنشرح هوك اب بس هنتكلم باختصار كده. البالانسنج فالف هو بيدخل لي كميه الميه الثابته التوتالي بتاعت الفان، عشان في ناس متلخبطه بين ده وبين ده. 2 واي او 3 واي هم اللي المحبسين يدا يركب، وده المحبس المسؤول عن درجه الحراره المطلوبه اللي بيتحكم فيها بكميه الميه اللي هيدخلها او يخرجها بمعنى اصح من داخل الفان كويل يونت بتاعتي. تمام؟ فانا هنا الراجل ده مثلا مشغل تمبريتشر بالثيرموستات بتاعته 25، ده 20، ده عاملها اوف خالص، ده مشغلها مروحه بس، وده مشغلها على الفول لود. فلو كل واحد من دول ابتدى يتحكم هيبتدي كميه الميه في قلب الشبكه هتبتدي تتغير وتروح وتيجي معايا. تمام؟ بس انا ما ينفعش اركب يبقى عندي كونستانت بامب واروح اركب 2 واي. لازم هيركب هنا حاجه اسمها 3 واي فالف، او خلينا نتكلم لو في بامب كونستانت سبيد بامب فبيركب معاها 3 واي فالف. تمام؟ ولو هو 2 واي فالف فبيركب معاها فاريبل سبيد بامب. كونستانت سبيد بامب تعالوا نتكلم على 2 واي و 3 واي. 2 واي فالف هو صمام كده ليه مدخل ومخرج، والجزء الاكتويتور اللي متركب فيه ده بيتصل بالسيرموستات بتاعتي ومتصل بالكنترول بانل، والكنترول بانل دي متوصله بالفاريبل سبيد في البامب. وتبتدي لو انت عملت اوف او اون للفان كويل يونت بتاعتك او زودت حراره او نقصت حراره، يبتدي هو ياخد اشاره من السيرموستات ويبتدي يرسلها عندي للفاريبل سبيد بامب. تمام؟ فتبتدي البامب بتاعتي تقلل السرعه بتاعتها على حسب كميه الميه المطلوبه عندي في الشبكه. فرضا ان انا عندي 100 فانه، فلو 50 منهم اوف يبقى اكيد البامب هتشتغل على 50% من الطاقه بتاعتها من الجي بي ام المطلوب منها. اما ال 3 واي فلو هو بيركب مع كونستانت سبيد بامب، تمام، ففي باي باس فيه. تمام؟ لو انا عامل اوف او مش مشغل المكنه ورابط المكنه بدرجه حراره معينه، فهو بياخد اشاره من السيرموستات عادي، وتبتدي الميه تقل الدخول بتاعها من هنا وتبتدي تخرج من هنا. يعني انا لو عامل اوف الممر ده هيبقى واقف، تمام، هيبقى كلوزد، وتبتدي الميه تخش من هنا وتخرج من هنا وترجع تاني الشبكه بتاعتي. ما هي ايه الا عن طريق ميه بتقلب. يعني ده السبلاي كده يبتدي يخش من هنا ويرجع من هنا، السبلاي يخش ويرجع هنا تاني، مفيش ميه تخش جوه الكويل بتاعي. فده كده فرق بسيط بين ال 2 واي فالف وال 3 واي فالف مع البامب بتاعتي. قفلنا كل حاجه. يبقى انا كده لو شغال بكونستانت سبيد هبتدي اتعامل ان ده 3 واي فالف وليس 2 واي فالف. تمام؟ طيب الهواء بتاعي دخل جوه الاريا او دخل جوه الكويل وساع وعدى معايا ودخل جوه الاريا هواء ساعه، ابتدي اخد منه شويه تاني ريتيرن وارجعهم تاني المكنه وهكذا. كده انا الهواء اللي جوه الاوضه بتاعتي ما بيتجددش، مفيش فيه تجديد، مفيش فيه اكسجين داخل زياده. تمام؟ بعد عمليه بالانسنج اير عن طريق زهوز شويه كده بس مش وقته، بدخل مروحة تاني. المروحة دي تيجي تسحب هواء وتدخله عندي كفريش اير داخل الأوضة بتاعتي. فمحتاج عملية تجديد للهواء اللي جوه الأوضة بتاعتي، فبركب مروح من هنا. المروحة دي تيجي تسحب هواء، كلمة هو هواء مسحوب من الأمبيانت اير عادي خالص، ويبتدي الهواء ده يخش معاه جوه عن طريق ضغطات. تمام؟ اللي هو الضغط اللي هو بالشكل ده كده علب. تمام؟
اللي هي بتبقى في الاخر معزولة انت بتشوفها بالمنظر ده او هتشوفها بالمنظر ده، يعني هي علبة صاب كده محطوطة معايا. طيب ابتدي ادخل فريش اير بتاعي، شوية قوانين كده بحسبها في الديزاين، ابتدي ادخل فريش اير هنا وفريش اير على حسب المكان بتاعي، تمام. وعن طريق عمليه صغيره كده بعمل عمليه بالانسنج اير بتاعي، باخد شويه فريش اير كده اطلعهم من اكزوست عن طريق شويه حاجات ثانيه كده، والمكنه تاني تعمل اكزوست وكده ترد الهواء بتاعي تاني. طيب يبقى انا كده عملت عمليه تجديد في الغرفه بتاعتي. ساعات بتبقى المروحه دي شايله اللود بتاع الفريش اير اللي داخل ده. الفريش اير اللي داخل ده محمل بلود ليتنت وسنسبل، فانا لازم اعمل عمليه ريموفال للليتنت والسنسبل بتاعي عشان ابتدي ابص او اخفض الحراره بتاعت المكان او اللودز بتاعت المكان بتاعت الارياز دي كلها، تمام. او ان انا اخلي الفانه دي معمول حساب انها تشيل حمل الفريش اير اللي داخل. يبقى لو انا مش عارف اوفر كويل للمكنه اللي بره اللي هي بتسحب هواء دي، ما بتبقاش بالمنظر ده طبعا، تبقى المروحه دي بتطرد على كويل والكويل ده بيخش لها هواء ساقع على طول. لو انا ما عرفتش اوفر ده فانا لازم اشتري المكنه دي او اعمل حساب وانا بعمل حساب احمال الحمل ده للمكنه عشان اعمل سelection دي لازم تشيل حمل الفريش اير اللي داخل معايا جوه المكان. يبقى انا كده ممكن ادخل فريش اير جوه المكان من الامبيانت، وده بيبقى شيء سيء شويه، بيبقى عامل لي عمليه كواليتي للاير بتاعتي مش كويس حتى لو مركب فلتريشن. يا اما انا اسقع وادخل الهواء ساقع على طول، فبيحصل عندي حتى لو الغرفه مغلقه فانا بيحصل عندي عمليه تجديد دايما للفريش اير بتاعها، ما بتعملش كونتمينيشن اريا، ما بتسيبليش روايح في قلب الغرفه بتاعتي. وده دايما بستخدمه في السيستمز بتاعت الفنادق، ان انا ما ينفعش عميل يبقى داخل يلاقي الاوضه ليها ريحه غريبه كده فيستنى شويه يدخل فريش اير وكلام من ده، لا، يبقى على طول عندي سيستم فريش اير شغال بتاعي. طيب يبقى الكويل ده بعمل تشيلر في الميه، يبتدي يخش يشيل الاحمال دي ويبتدي يخرج تاني كميه درجه حرارتها مرتفعه عند 12. البامب دي تبتدي تعمل له سكشن، تمام. يبقى البامب عملت سكشن دخل جوه التشيلر تاني، هي ذات نفسها اللي بتعمل له ديسشارج، بتعدي جوه الدايره بتاعتي تاني تخش جوه الفي او جوه الفان كويل يونت بتاعتي. طيب لو انا جيت هنا خدت شويه بايبس ثانيه وخدت البايب ثانيه بالمنظر ده برضو، خدتها دخلتها على حاجه اسمها اير هاند يونت، تمام. يبقى الواحده ده الفرق بين الفان كويل يونت والاير هاند يونت هو مروحه بكويل برضه، بس جوه الفان جوه الاير هاند يونت ممكن اركب كذا اوبشن زياده. ممكن اركب حاجه بتعمل زياده رطوبه هيدموفاير، او حاجه بتمتص رطوبه دي هيدموفاير. ممكن يبقى جواها هيتنج كويل اكبر او كولينج كويل اكبر، يعني بمعنى صح هي بتشيل احمال اعلى. ممكن يركب عليها فلتريشن كتير قوي، فلاتر كتير قوي، ممكن اركب فيها كذا سيكشن للفلترز بتاعي للفلترز بتاعتي. ده غير انها طبعا بتشيل احمال كبيره بتاعتي، بتحتاج مكان كبير جدا عشان او ان انا احطها فيه. ومش لازم على فكره تبقى في مكان اوبن اير، لا، انا ممكن تبقى في مكان كلوزد ودخلها السيستمز بتاعها الميه والضغطات اللي خارجه منها واللي داخله منها عادي جدا. ممكن تبقى فيها رندات اباف سيلينج عادي جدا، انا مش عايز حافظ ان الاير هاند لازم تبقى في مكان اوبن او محطوطه فوق روف، ليه؟ مش عادي، مش مشكله خالص، تمام. الفان كول يونت بتبقى جوه الغرفه بتاعتي، يعني او جوه مكان او في مكان بوصل منه ضغط على طول الغرفه بتاعتي. بس لو انت ركبتها في مكان غير الغرفه بتاعتك يبقى لازم تاخد سبلاي وريتيرن للغرفه بتاعتك. يعني انت لو مركب المكان ده فرضا دي حيطه كده مقفوله ودي اريا غير الاريا اللي ورا الجدار ده، فانا لازم ادخل السبلاي هنا واخد ريتيرن من هنا تاني ارجعه للمكنه، تمام. يعني مش لازم تحفظ ان الفان كوليون بتاعتك او الهاند بتاعتك لازم تبقى في المكان او بره المكان، لا، انت تفهم فكره الديزاين عامه وحطها في اي مكان. اهم حاجه ان يبقى السبلاي او تبقى توتالي الحمل بتاعها للاريا دي بس. هاجي جوه الاير هاند يونت هنا انا مدخل لها مواسير ميه ساقعه، الميه لدرجه حراره 6، واخد منها بعد ما سحبت هواء الفانه دي انها بتسحب هواء، تمام، من الامبيانت اير
والهواء ده يعدي على الكويل بتاعك وتخرج هنا الميه تكتسب منه درجه الحراره توصل ل 12 والهواء ده يسقع. ابتدي اخد الهواء ده في سبلاي اير داكت اللي هي العلب اللي احنا متفقين عليها اللي هي دي اللي هي بعد كده بتتعزل تبقى المنظر ده. طيب خدتها سبلاي اير داكت ورحت مدخلها جوه الاريا بتاعتي. الاير هاند يونت لو انت حطيتها في الاريا بتاعتك في سيستم السي اي في فهي بتخدم الاريا دي بس، بمعنى ان هي حتى لو بتخدم اريا ثانيه فانت درجه حراره الاريا الثانيه دي هتبقى هي نفس درجه الحراره بتاعت الاريا دي. يعني انت لو قفلت الاير هاند فالاير هاند هتقفل على دي وهتقفل على دي، فتحت الاير هاند هتفتح على دي وهتفتح على دي، غيرت السيرموستات فالسيرموستات هيتغير هنا ويتغير هنا. لو انت عايز تتحكم فيها بطريقه ثانيه فاحنا هنتكلم في حاجه اسمها في اي بي بس مش دلوقتي. يبقى انا مع السي في مع كونستانت اير فوليوم ان انا الهواء اللي داخل عندي سين اريا دي او بخدم حتى على اي اريا ثانيه، فهنا كميه الهواء اللي بتخش هي كميه هواء واحده وبتخرج كميه هواء واحده. بتخرج ليه؟ باخد انا ريتيرن تاني من الاريا بتاعتي عشان اعمل عمليه تجديد للهواء بتاعي. تعالى نتكلم فيها هنا باختصار. ده كده الاير هاند يونت بتاعتي. بتدخل هنا سبلاي اير، تمام؟ بعد ما دخلت السبلاي اير بكميه الهواء المطلوبه بالسي اف ام لتر بير سكند لتر بير اور ايا كان اللي احنا شغال بيها. برجع هنا تاني اخد ريتيرن اير من الاريا بتاعتي. لو هي مش كونتامينيشن اريا، لو هي مش اريا ملوثه فباخد عمليه ريتيرن اير تاني. الريتيرن اير اللي انا مدخله تاني ده الريتيرن اير انا برجعه تاني من الاريا بتاعتي. يعني الاريا بتاعتي هنا تلاقي فيه جريلر راكبه زي دي باخد منها ريتيرن اير. الريتيرن اير بتاعي ده بطلع منه شويه اكزوست وبدخله شويه فريش على قد كميه الهواء الفريش اللي داخل على قد كميه الاكزوست اللي خارج. يعني مخرج هنا 150 سي اف ام، مدخل 150 سي اف ام، فانا بخرج هنا 150 سي اف ام. ده بيرجع لشويه قوانين كده وحاجات من اشري حسب الابلكيشن بتاع المكان بتاعي. طيب الريتيرن بتاعتي بتبقى درجه حرارته منخفضه الى حد ما. يعني لو انت مخرج درجه حراره الهواء بيخرج عند 25 فبيرجع الهواء هنا تقريبا هنقول مثلا فور اكزامبل 28 مثلا، بدل ما انت مدخله من الامبيانت اير بره ب 35. طيب الهواء اللي رجع ده نقول 28 مع شويه فريش اير داخلين مثلا عند 35 درجه سليزيوس وده سليزيوس، بيخشوا الاثنين عند ميكسنج بوكس. ميكسنج بوكس ده يعمل لي عمليه مزج للهواء، بيعمل عمليه خلط الهواء سنسبل وليتنت مع بعض، بيعمل الاثنين مع بعض. يبتدي الهواء يخش على الكويل درجه حرارته الى حد ما منخفضه، بدل ما انا بدخلها من امبيانت 35 ومطالب من الكويل ان هو يدخلها او يسقع ال 35 درجه الحراره كلها بالليتنت بالسنسبل بتاعها الى ال 25 مع الحمل كمان اللي هو اللي يشيله. فكده انا بوفر في الراننج كوست وبوفر في الكويل، بديله لونج لايف اعلى، وده بيسبب لي ان انا باخد تكييف افضل، تمام؟ لكن امتى ما اخدش عمليه ريتيرن؟ ما اخدش عمليه ريتيرن لو انا برجع من كونتامينيشن اريا او انا برجع من اريات ملوثه. يعني انا كنت مكيف مثلا اريات ملوثه فابتدي ارجع منها، لا ما باخدش منها الهواء، ابتدي اطردهم بره. ولو انت بتدخل مثلا او لو انت مطلوب منك ان انت تعمل توتالي فريش اير، يعني المكان بتاعك مطلوب منه توتال فريش اير، فما بقاش عندي حاجه اسمها اصلا ريتيرن. الهواء اللي بداخل على طول سبلاي بتاعي. يعني الفريش اير اللي داخل هنا ده، لو انا ارجع لك تاني في السيستم الاولاني، الفريش اير اللي داخل هنا ده هو نفس السيستم اللي انا استخدمته مع الفاين كويل يونت، اللي انا بس انا هنا دخلت له عن طريق مروحه خارجيه فريش اير داخله بفورسد فنتيليشن عشان تخش المكان بتاعي. في السيستم الصغير خالص اللي هو الدي اكس سيستم بتاعنا اللي هو السيريز السبليت يونت اللي عند حضرتك في البيت، فانت معتمد فيه على الناتشورال فنتيليشن، على التهويه الطبيعيه في المكان. في كراكس في النوافذ بتاعتك، في كراكس في البيبان، فده كله بيدخل لك فريش اير. يعني ما حاولش ان انت تمنع الكلام ده، عشان في ناس فاهمه ان في كده تسريب فانا لازم اقفل التسريب ده. لا، هو كده بالعكس، انت بتستفيد اكتر من كميه الفريش اير. كان في تكييف القديم الويندو الشباك هو ده الوحيد اللي كان فيه فتحه كده بتدخل كميه الفريش اير من بره ومحسوبه حسبه محترمه من قشري، تمام، عشان يدخل لي كميه فريش اير عندي للاريا بتاعتي. طيب
هنا ده شكل دي الجريلا دي اللي انت هتلاقي الشكل بتاعها فاينل تاتش كده في الاخر، دي اللي متركبه على الجدار عندك او في السقف بتاعك، اللي هي هجيبها بعد شويه اركبها في الفتحه دي. ده الضغط اللي نازل ونعزله، بعد كده هركب فيه الجريلا، وبعد الفاينل سيلينج هيبتدي يظهر معايا الجزء ده او الجزء ده. يعني دي لينير بار جريلا، فده اسمه سكوير ديفيوزر بتاعي. ممكن تلاقي السكوير ديفيوزر متوزع في كذا حته او كذا مكان، شكل منتشر قوي. تمام. يبقى انا كده بمنتهى البساطه عشان نقفل الدايره بتاعتنا، كونستانت اير فوليوم ما هو الا هواء ثابت باخده ادخله جوه مكان. تمام. درجه حرارته واحده، لو انت قسمت الاريا حتى بتاعتك لازم كذا بارت، فالاريا دي درجه حرارتها واحده. اخد عمليه الريتيرن، اطلع منه اكزوست وادخل منه فريش، وبحب اعمل ميكسنج بوكس تاني، وابتدي اعمل سايكل تاني الدايره بتاعتي. طبعا هنا برضو الميه بترجع تاني تخش جوه عن طريق البامب للتشيلر بتاعي، وابتدي الدايره تعيد المسار بتاعها تاني. ده بمنتهى البساطه سي اي في بتاع التشيلر بتاعي. سي فوليوم بيز على سنجل زون. ممكن اركب له ريهيت لو انا في نظام شتاء. تمام. بيعتمد الفلو ريت از كونستانت. تمام. هكمل لكم في فيديو تاني، بس عشان ما اطولش الفيديو ده هكمل لكم في فيديو تاني هشرح فيه الفي اي في، وهبتدي اخش في البي ار اف والانظمه. شكرا.